Connexion لا ما تكترش. كاش مين فايز؟ اروح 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 ما تجيب انا جاوز زياره. ويعيطوا لي يقول لي انت ما جيتش ويجي انتم رايحين يقول لي جا المرجع كاين هذوك. السلام عليكم، حنا Coupe d'Afrique هكا نديرو، عندنا خدامه يلبسوا القش تونيات هذه تاع l'Algérie، نعاونوا بها l'équipe nationale تاعنا، وان شاء الله يدوها ونعاودوها كيما 2019، ندو Coupe d'Afrique واحده اخرى، وباذن الله اليوم نربحوا 3-0 ان شاء الله. كاين اقبال على الناس تجي تتفرج؟ يجوا يتفرجوا، يجوا، كاين حماس، كاين جو شباب، يجوا الناس يتفرجوا، يغنوا وزاهيه. السلام عليكم جمهور خويا، حنا رانا طالبين من هذا l'équipe ان شاء الله نربحوا كيما l'équipe تاع 2019 ان شاء الله، نطلبوا لهم نربحوا، نطلبوا 3-0 ان شاء الله. شكون تتوقع يلعب الهجوم اليوم؟ راني باغي بلايلي ان شاء الله، بلايلي واخويا. السلام عليكم، بسم الله. حنا كل عام بمناسبه تاع الفريق الوطني نديروا هاد التظاهرات هذه، نديروا التركوات تاع l'Algérie، وان شاء الله بربي نربحوا، toujours حنا نربحوا ان شاء الله، ما كاينش خساره. ادم والناس، سليماني ومحرز. شحال تتوقع نتيجه المباراه؟ تكون صالحنا 3-0 ان شاء الله. ان شاء الله.